حبايبي عاملين، يا رب تكونوا بخير. النهارده كده عند ام عبد الله، عندها تشكيله قماش فسكوز. ده بكام يا عبد الله؟ ده ب50. شايفين شكله؟ ده ب50. شايفين شكله؟ ما شاء الله تحفه، جاب شويه شغل حلو قوي. ده بكام؟ ده حرير ده ولا ايه؟ ده ايه؟ 45 متر. امال الفسكوز ده 150؟ اه شايفين شكله يا بنات، ما شاء الله عندها حاجات حلوه قوي. ده جميل تحفة. شايفين الفسكوس ده؟ ده جميل. ايه الجمال ده؟ ما شاء الله الخامة بتاعته جميلة. شايفين الالوانات؟ ده ايه ده؟ ملايات؟ ده بكام ده يا عبدالله؟ عبدالله ده بكام؟ ده ب45؟ حلوة اهو ما شاء الله. ده ب45 وده كمان 45. ده 45 يا عبد الله؟ ده كله 45. ده كله فين؟ عند ام عبد الله في سوق التلات، عند ام المصريين. الفرنشة دي بكام يا عبد الله؟ متر ب10، متر ب10، اتنين ب15. ده المتر ب10، الاتنين ب15. حلو قوي، ده جميل ما شاء الله تحفه. شايفين الخامات؟ الخامات بتاعته جميله. والجبور ده بكام؟ ده بكام يا عبد الله؟ عبد الله ده بكام؟ ده ب8. ده ب8؟ ايه الجبور اللي جايبك ده؟ ماشي. بكام الاشكال دي؟ دي كام؟ 15. متر من ده ب15 يا بنات. حلوه قوي الجبورات دي، جميله ما شاء الله، حلوه جميله قوي. ده ب7. وده ب7. وده التلاتة بعشرة. دي الأبيض الأول، هات الأبيض. أبيض أسود مش مشكلة. تشكيل دي بكام؟ الأسود اللي هو ال أنا هوريهولك دلوقتي حاجة حاجة. ده ب15. خليك ورا عشان بعت رسالة ب15. 15. وده ب15. وده كمان 15، شكله حلو. 3.5. ماشي. وده ب7.5. ده ب7.5. حلو قوي. ده ب7.5. ده زيه. هو فين إيه؟ وده كمان 7. حلو قوي، ده جميل. ده 8. ده بكام ده؟ 8. وده ب8. وده ب8. شايفين شكله ما شاء الله جميل قوي. عايزه اشوفك من ده رفيع احطه على. حلو قوي تحفه. منديل عقد كروات تحتي 15. ده 15. بقول لك يا جميل، مش حاجه زي كده بس رفيعه يعني. 15. جميله قوي دي. ده هو ده؟ حاضر. ده حضرتك؟ كيس فيه ورد. ايوه ده. مش ابيض، الوان. استنى هاته كده. ده المتر بتاعه ب70 جنيه. شايفين ما شاء الله شكله جميل. لا لسه. ماشي. حلوة قوي دي ما شاء الله، شايفين شكلها؟ دي لونها جميل. متر بتاعها ب70 جنيه. دي اللي ب70. الثانية دي اللي ب70. دي اللي ب70. وده ب70 برضه. ده متر كمان ب70. وده برضه جميل برضه، لو في على بعضيها مش هتلاقي تبريع. هو كله يا كمام. انا بقوله نكمل من الناحية التانية. حلوة قوي دي، جميل. ده بكام ده يا عبد الله الاسود ده؟ جبر ده بكام؟ كام؟ ب20. حلو قوي ده. ده شكله جديد. كله جايبه جديد والله. وده ده ب15. ده ب20. وده 15. وريني كده. حلو قوي ده، جميل. لسه جايباهم وكررهم بعد كده. جميلة. شايفين ده؟ قلت بكام ده؟ ب30 يا عبد الله؟ 30 جنيه. اللي انا خدت ماشي، احنا كنا في ورقه وبعد اللي بعد. لا انا هديك يا حسن عشان هو اللي عملت فيه. عايزين نشوف الحاجات دي. ده المتر بتاعها ب70 جنيه. شايفين الشكل؟ حلوة ودي ما شاء الله جميلة. شايفين الشكل بتاعها؟ ده الكيلو بتاعها المتر بتاعها ب70. معلش عفوا. ده حلو قوي، المتر بتاعه ب70. جميل. شايفين المتر من ده؟ المتر بتاعه ده ب70 ولا 60 يا عبد الله؟
حلو قوي دي، انت شايفه ده عبد الله 60 ولا 70؟ هنا دي ورينا حته في الجهه كده. ايه حلو سعادل دي، دي بكام؟ دي ب 70 كلها على بعضها ب 70 متر يعني. لا خديها انا بصور. حلوه قوي دي، جميله، شايفين الشكل بتاعها تحفه. دي حتت سواري اهي، تبدا معاك من اول 5 لحد 20. طبعا يا محمود الحمد لله. حلوه قوي دي كمان اهي، شايفين الالوان بتاعتها، تبدا معاك من 5 لحد 20 بتقول. حلوه قوي دي، ليها قطعه اهي متعموله، جميله قوي دي. دي ب20؟ لا بعيدة يا بنتي، لا معرفش. يما تعالي هنا معايا 5. دي اهي حتت صغيرة اهي، الحتت الصغيرة دي من الناس بياخدوها، ممكن تعملي منها فساتين، وممكن تعملي لها العرايس بتاعة المولد. جميلة اوي دي، شايفين شكلها؟ شايفين ده؟ حلوة دي كمان. ده قبة نص، يعتبر نص فستان، شايفين شكله مقصوص، وانت بتجيب الظهر بتاعه. حلوة قوي دي، جميلة، شايفين الحتت دي، شايفين الشغل اللي فيها. ما شاء الله تحفة. شايفين الشكل بتاع ده؟ اها دي حتة كبيرة، دي ممكن تقول لك 30 جنيه. شايفين شكلها؟ تعمل صدر ورا وقدام، اللون ده حلو جرين، جميل ما شاء الله، شايفين ما شاء الله تحفة. وده حلو كمان. شايفين الشغل؟ شايفين الشكل ده؟ دي كلها سواريهات. جميلة قوي دي، اي حتة بتبدأ 5. شايفين الشكل ده؟ ده توب اهو على بعضه، ده ب10 جنيه. شايفين ده كمان يتعمل معاكي صدر كمام؟ اه شايفين الشكل؟ على فكره اول بخت ما بتعوضش، ما خدتش اصلا، هي كانت هي هترجع حاجه ومش هتجيبها. واللي انت خدتهم دول خلاص، دول برضك حلوين مش وحشين. مش ده هنجيب عليك يا شيرين؟ صح، مش ده هنجيب عليك. شايفين الشكل ده ما شاء الله تحفه، جميله. شايفين الشكل؟ واول حتة السواري ديت بتبدا معاكي من اول 5 جنيه لحد 30. ده كله فين؟ عند ام عبد الله في سوق 3 عند ام المصريين. ما شاء الله شايفين الاشكال تحفه، دي كلها حتت سواريه. يلا لو عايزه بقى تعملي شغل فساتين اطفال، ممكن تعملي فساتين سواريه صغيره، تعملي بقى عرايس المولد، في ناس بتاخد تعملوا عليها عرايس المولد اهو، شايفين الشكل ما شاء الله. في حتت بقى صغيرة كتير اهي، حلو اوي اللون ده، جميل تحفة.
شايفين الالوانات تحفه بصراحه. جميله قوي دي الوانتها. سيموني ده لون على بعضه اهو. دي حتت صغيره اللي دي الاتنين بخمسه. شايفين الالوانات دي حلوه تحفه. ده الشكل ده هاكم من